السلام عليكم، وان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. نلعبوا le power squat، mais هاد المرة باش نسيبليو les ischio-jambiers، l'arrière تاع les cuisses تاعكم. كيفاش تعملوا؟ تبعوني كما لي ريك هنا. رفد la machine تاعك، une fois ترفد la machine، رجليك حطها في الوسط. Très important باش نسيبليو l'arrière تاع les cuisses تاعنا، رجلينا نخليوهم مسرحين، راكم تشوفوا يقعدوا مسرحين، وغير نعملوا une rotation تاع ال bassin l'arrière. هو شوف، نهودو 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 ونطلعوا. اذا la position ما عجباتكش وجاتك شوية صعيبه، تزيد تطلع رجليك، معليش ماشي problème. انا المهم لعب لي ال mouvement ويلعبوا correct. كما رايك هنا en face، واجي étirer. راكم تشوفوا رجلي راهي مسرحه هنا، l'étirement راه في les ischio-jambiers، une rotation تاع les fessiers، les fessiers يروحوا للتالي. ها هو 2 3، راكم تشوفوا 4 5. Mouvement مليح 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 بزاف باش تيزوليو وباش تخدموا les ischio-jambiers ديالكم. راكم تشوفوا mouvement ساهل ماشي صعيب. حطيت رجلي كيما راني هنا، نعمل une rotation وظهري يقعد مسرح. هذه c'est une précision très importante، ظهرنا يقعد مسرح. وهنا راكم تلعبوا ال power squat باش تسيبليو l'arrière تاع les cuisses تاعكم باحسن طريقه ممكنة.